أهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام، والنهاردة معانا خبر مختلف عن الأخبار اللي بنقولها هنا على القناة. والخبر ده متعلق بحقائب السفر. وطبعا الخبر ده بيهم كل المقيمين والعاملين بالخارج وأصحاب تأشيرات الزيارة علشان ياخدوا بالهم أثناء السفر. النهاردة معانا 10 أنواع من الحقائب. هذه الحقائب سيتم مصادرتها إذا كانت موجودة معاك، وطبعا بيتم تطبيق الكلام ده في مختلف المطارات خلال هذا العام، وسيتم تطبيقها على كافة المسافرين بما فيهم كبار السن. تعالوا نعرف التفاصيل، ولكن في البداية ما تنساش اللايك الجميل بتاعك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. ويلا بينا على تفاصيل الخبر. انتبهوا يا جماعة، في خبر مهم جدا لكل اللي بيسافر. في تغييرات كبيرة جدا جاية في قواعد الشنط في المطارات حوالين العالم، ولو حتى جاهل القواعد دي ممكن شنطته تتصادر منه على طول عند بوابة الطيارة. في الشرح ده هنوضح كل حاجة لازم نعرفها. ده اليوم اللي قواعد اللعب هتتغير فيه تماماً في المطارات الدولية الكبيرة، وإحنا هنا مش بنتكلم عن إشاعات، لا، دي إعلانات رسمية من مطارات زي هيثرو وشارل دي غول وجون اف كينيدي. يعني الاستعداد لازم يبدأ من دلوقتي. طيب، هل شنط السفر بتاعتنا جاهزة للتغييرات دي؟ في الكام دقيقة الجايين دول هنكشف عن قائمة ب10 أنواع من الشنط اللي بقت بشكل رسمي على القائمة السوداء للمطارات. كلامنا كله هيكون من واقع الوثائق الرسمية عشان نضمن إن الرحلة الجاية تكون من غير أي مفاجآت مش لطيفة. يلا بينا نبتدي بأول وأهم حاجة، التكنولوجيا والأمان. ودي مش مجرد تحديثات بسيطة، لأ، دي تغييرات في صميم طريقة فحص الشنط، وتجاهل النقط دي ممكن يكلفنا كتير. أول حاجة، الشنط الذكية. الشنط دي اللي فيها بطاريات ليثيوم مدمجة اتحولت لكابوس أمني حقيقي. ليه؟ ببساطة لأنه البطاريات دي ممكن تسخن وتولع، خصوصاً في مكان مضغوط زي عنبر الشحن. وده مش مجرد احتمال ضعيف، ده خطر حقيقي خلى السلطات تاخد الإجراء الصارم ده. بس لحظة، الموضوع ليه حل وبسيط جداً. لو البطارية في الشنطة بتتشال يبقى مفيش أي مشكلة. كل اللي علينا نعمله إننا نشيلها وناخدها معانا في شنطة الإيد جوه الطيارة. أما لو البطارية مدمجة وما بتتشالش، فالأحسن نرجع للشنطة العادية ونستخدم باور بانك خارجي. وهنا في نقطة مهمة جدا يمكن بتلمس ناس كتير مننا. كبار السن اللي غالبا بياخدوا الشنط دي كهدايا ممكن ما يكونوش عارفين بالقواعد الجديدة دي خالص. عشان كده قبل سفرة الوالد أو الوالدة الجاية ناخد دقيقة واحدة بس نتأكد من شنطتهم. الحركة البسيطة دي ممكن توفر عليهم موقف محرج ومكلف جدا في المطار. وعلشان محدش يفتكر إن الموضوع مجرد توصية، الاتحاد الدولي للنقل الجوي أو الأياتا كان واضح جدا في إرشاداته: أي شنطة ببطارية مدمجة هتترفض. مطارات زي فرانكفورت وهيثرو مش هيتهاولوا أبدا في تطبيق القرار ده. الموضوع جدي جدا. نيجي للنقطة الثانية، الأقفال. ممكن محدش يتخيل إنه قفل غلط ممكن يهدد أمان الشنطة كلها. لو القفل مش معتمد من أمن المطار، الموظفين هيكسروه عشان يفتشوا الشنطة من غير أي تردد، والأسوأ محدش هيعوضنا عن القفل اللي اتكسر، والشنطة هتفضل مفتوحة وعارضة لأي حاجة. طيب، إيه الحل؟ بسيط جدا، دوروا على رمز الماسة الحمراء ده. الرمز ده معناه إن القفل معتمد من سلطات أمن النقل، وإنهم يقدروا يفتحوه بمفتاح خاص من غير ما يكسروه. لو القفل بتاعكم مفهوش الشعار ده يبقى جه الوقت نغيره. تالت حاجة، ودي ممكن تكون مفاجأة للبعض، بطاقة التعريف. زمان بطاقة التعريف كانت مهمة بس لو الشنطة ضاعت. دلوقتي الوضع اختلف تماماً. أي شنطة من غير هوية واضحة، يعني اسم ورقم تليفون، بقت بتتصنف على إنها جسم مشبوه. وده معناه إننا ممكن نتعرض لتفتيش دقيق واستجواب في غرفة لوحدنا، وممكن ندفع غرامة كمان. طيب، خلصنا من الحاجات اللي جوه الشنطة والتكنولوجيا. دلوقتي خلينا نتكلم عن الشنطة نفسها. أيوة، حتى المادة اللي معمولة منها الشنطة وحالتها العامة بقت تحت الميكروسكوب. تعالوا نشوف إيه اللي اتغير. التغيير الرابع جاي من مكان ممكن محدش يتوقعه خالص: البيئة. المطارات دلوقتي بدأت تمنع الشنط المصنوعة من أنواع بلاستيك معينة رخيصة ومش بتتعاد تدويرها زي الPVC. طب هنعرف نوع شنطتنا إزاي؟ ببساطة نبص على الملصق اللي جوه.
لو مكتوب عليه بوليكربونات يبقى احنا في أمان. خامس حاجة، وده فحص سريع لازم الكل يعمله قبل ما يطلع من البيت، نتأكد إن العجلات بتلف كويس والإيد بتطلع وتنزل من غير مشاكل والسوست بتقفل وتفتح تمام. الموضوع ما بقاش مجرد راحة، لأ، أي شنطة شكلها تعبان أو فيها مشكلة هتترفض فوراً عند كاونتر تسليم الشنط. طيب ليه كل التشدد ده؟ السبب إنه الشنطة التعبانة دي ممكن تعلق في سيور الشنط الأوتوماتيكية، وده بيعمل تأخير لكل الناس وخسارة للمطار. والنتيجة بالنسبة لينا إيه؟ هنلاقي نفسنا مضطرين نشتري شنطة جديدة من محلات المطار، وطبعاً بأسعار خرافية ممكن توصل ل3 أضعاف سعرها برا. ودلوقتي نوصل للوحش القديم اللي كلنا عارفينه، حدود الحجم والوزن. بس خلوا بالكم، القواعد القديمة دي دلوقتي بتطبق بصرامة غير عادية. عصر معلش كيلو زيادة مش هيفرق، خلاص انتهى تماماً. المشكلة الكبيرة بتظهر مع الشنط القماش اللي بنفضل نحشي فيها لحد ما تبقى على وش الانفجار. عند بوابة الطيارة هيطلبوا مننا نحطها في قالب القياس المعدني. لو ما دخلتش بسهولة مفيش أي نقاش، هتتحول للشحن على طول وهندفع رسوم غالية جداً، ممكن تبقى أغلى من ثمن التذكرة نفسها. بصوا على الأرقام دي وشوفوا بنفسكم، غلطة صغيرة في الوزن أو الحجم ممكن تكلفنا مئات الدولارات، رسوم وزن زايد ورسوم شحن عند البوابة، وممكن كمان نضطر نشتري شنطة جديدة. كل ده بيتجمع بسرعة، شوية دقايق بس في البيت نوزن ونقيس فيها الشنطة، ده أذكى قرار ممكن ناخده قبل السفر. تمام، بعد كل التحذيرات دي أكيد محتاجين نلخص كل حاجة في خطوات واضحة. دي أهم النقط اللي هتضمن لينا رحلة سهلة ومن غير أي مشاكل في عالم المطارات الجديد ده. نصيحة ذهبية أخيرة، البساطة هي مفتاح النجاح. الشنط اللي مليانة جيوب مخفية وسوست كتير بقت بتصير شكوك رجال الأمن. كل جيب زيادة بيخلي رجل الأمن يشك أكتر، ومعناه وقت أطول في التفتيش اليدوي. الأحسن نختار شنطة تصميمها واضح وبسيط، وبكده حنعدي من التفتيش أسرع. ودي بقى الخلاصة، قيمة التحقق النهائية اللي لازم تكون قدام عينينا قبل أي سفرة. دي ال6 نقط اللي لازم نتأكد منها. اعتبروها باسبور الشنطة للسفر في العالم الجديد. خدوا سكرين شوت دلوقتي واحتفظوا بيها عشان تضمنوا رحلات سعيدة في 2026 واللي بعده. في الآخر الموضوع كله استعداد، شوية دقايق بس هنقضيها في فحص الشنطة دلوقتي هتوفر علينا ساعات من التوتر والفلوس في المطار. الرحلة الجاية متوقفة على الفحص البسيط ده، فالسؤال المهم هو، هل إحنا جاهزين بجد للسفر؟